باسمك اللهم نخوض دروبا جديدة ونكمل بناء أحلامنا، نسألك تيسيرا. Bonjour البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كل bien. اليوم جيتكم فيديو جديده، راني راح نعمل معاكم نهار كامل تعقبوه معايا. شفت بلي النهار هذا ان شاء الله عندي فيه حوايج ياسر، حنروح لمعرض الكتاب وعندي قداه من حاجة نديرها، donc حبيت نبارطاجيهم معاكم. ما تنساوش اذا يعجبكم فيديوهات هكا تعملوا لي j'aime وخليونا نبداو. وجدت هنا الفطور تاعي وحطيته، درت بقلاوه ودرت هذاك ياورت بنينه. لازم نشرب كاس ماء قبل كلش، فيها عادة ولات وهي حاجة ملاحة، وناكل شوية jus parce que مليح تاني ينشط الذاكرة. وكل مرة كيفاه، انا ما عنديش فطور معين هكا دايما عليه، كل مرة نبدل، كل مرة على حسب واش كاين عنا. Voilà l'essentiel، دركا حنكمل ونطلع ل chambre تاعي parce que عندي حوايج نخدمهم. راح نشوف اللبسه اللي رايحة نلبسها. اول حاجة راح نلبس هديه اللي كانت ال vert تاعي. Voilà قررت نلبس اللي كانت ال vert، donc حنهز معاها الخمار ال vert هذا، وراح نلبس هذا ال collier تاعي، نيدراتي ال corps تاعي، ومن بعد نعمل البارفان. حندير شوية مكياج بركة، مشني حندير حاجة ثقيلة ياسر. ومن بعد directement رحت لمعرض الكتاب. انا كنت حابة نروح له parce que كانوا عندي واحد الكتب اللي مفركت عليهم وكنت حابة نشوفهم، وتاني حبيت نشوف حوايج جديدة وكتب جدد. لقيت انواع ياسر خلاه، كتب من جميع الاشكال اللي يعجبوني وانواع اخرين. انا نحب اكثرية تاع التنمية البشرية، ولازم احنا اصلا نزيدو كل مرة ولا كل شهر نقراو كتاب، ما نحدوش فترة معينة باه نكملوه فيها، بصح l'essentiel نكونوا قاعدين يعني قاعدين نقراو في كتاب ونكملوا فيه، على خاطرها تنقص من stress، تنقص من القلقه، تعمر لك وقت فراغك بحاجة مفيدة، خاصة كي يعودوا الكتب فيهم فايده لينا. كما هضمت ابراهيم الفقي اغلبيتهم عندي فكرة عليهم، وملاح ملاح ياسر، يعلموك فن الحوار والحديث والخطاب ويعاونوك به تركزي. اصلا الكتب بصفة عامة يحميو من الزهايمر وهاد الامراض. كاينه كتب en français، en anglais، و même en arabe، يعني كل واحد و la langue اللي متمكن منها يخير الكتاب فيها، وحتى la langue اللي تكونوا شوية ضعاف فيها شريو كتاب فيها وبداو تعلموا مصطلحات جديدة و des vocabulaires جدد. هنا لقيت هذا الاب الفقير والاب الغني، هذا en anglais هو اللي ديتو، وديت تاني تاع شو اسمه تاع هذا الرجال من المريخ والنساء من الزهرة. نظرية الفستق عندي من قبل، فن اللامبالاة قريته PDF بصح. وش الاخر تاني، يعني هذاك وسيفي قلبي انثى عبرية قريته عندي. كاينه كتب دينية، كتب من الانواع كل، وكلهم رايحين يفيدونا، يعني اغلبية الكتب يفيدونا، وخاصة اللي يعودوا الكتاب تاعهم مسلمين، هذوما يوليو عندنا تقريبا نفس النظرة للحياة، عندنا نفس المبادئ. هنا كاين القصص تاع دراري صغار في les langues كل حتى هما، وكانوا كاينين تاني كتب علمية اللي يطوروا من الخيال تاعنا، ثقافية كل بصفة عامة. المهم من بعد انا رحت ل supérette باه نشري شوية حوايج كانوا ناقصيني، وشريت هنا عندك هذه الشوكولا، هذه تاع اكسيننت منها زوز، وشريت هاد الياغورت هنا، شريت شوكولا ماكسون هديه تاع ال glaçage، ال gaufrette شريت هادي، شريت منها زوز هديه، شريت ال jus هذا تاع كونديا cocktail de fruits، شريت هديه تاني les madeleines هادوما بالشوكولا 20 فيها 10 كعبات، هذا هذه هي. وشريت تاني هذوما الستة علب هذوما تاع فينجر، هذا الجاتو يهبل، تعملوا به طبقات هذاك اللي بال flan، ولا تعملوا به تاكلوه normal وحده. هذا هو طعمته حلوة تهبل خلاص. شريت ماكسون هذه voilà هذه ال chocolat à tartiner هذه تاع ماكسون بالبندق، وشريت هذه كماري جالية، و voilà هادو هما بركة. ولقيت ماما مدايره les beignets، رحت ارتحت شوية ومن بعديك حكمتهم ودرت لهم من داخل شوكولا هذيك à tartiner، ودرتهم من برا بالسكر هذاك cristallisé وحطيتهم وجاو يهبلوا، طعمتهم ملاحة خلاه. عندي ياسر ما كليتهمش، ما عباليش قداه، بصح عندي ياسر ياسر ما كليتهمش. مالفا اكثريا ناكلها من برا، بس شوفوا كيفاه جاو خفاف خفاف يهبلوا. وعندي مده كنت حابة نخدم هذوما اللي هذه تاع الشامبينيون، ما نعرفش اسمها، شفتها عند المصاروه كاتبين اسمها المشروم ولا حاجة كيما هكا. رحت شريت هذا شامبينيون كيما هكا، غسلته وتبعت la recette تاع ام وليد، خدمته l'essentiel كيما هكا، ومن بعديك قلاتو وتبعت l'essentiel les étapes تاعها الكل باه نديرو، parce que كنت ساخفه عليه من قبل. وكل مرة نقول نديرو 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 وما جاتش الفرصة. المهم تففت وخدمته كيما دارته هي، ومن بعد درت له البيشاميل وزدتها من فوق عليه وخليته طاب شوية، ودرت له الفرماج خليته ذاب معاه، وخليته برد بركة وحطيته. يعني هو ما جاش حاجة top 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 هكا كما كنت متوقعاته، وما جاش حاجة مشي ملاحة، جا normal يعني goûter normal شغل حاجة بالبيشاميل تاكلوا فيها وفرات، ما فيهوش حاجة spéciale ياسر. وهذه هي. ودركا عندي شوية قرايه رايحة نكملها، ومن بعد عندي المونتاج تاع الفيديو هذا. راني تعبانة، من جهة حابة نرقد بكري ومن جهة حابة نكمل parce que عندي خدمة ياسر. هنا جبت معايا شوية سكريات باه تمدلي الطاقة، على خاطر كل يوم تقريبا السمانه هذه كاملة chargée كيما هكا، ليامات كل وانا نجري وعندي ياسر حوايج ونقرا chaque jour وهكا، donc قلت نحاول اني نفرز شوية الوقت تاعي. وهذا هو الفيديو تاعنا البنات، ان شاء الله يكون عجبكم. ما تنساوش تخليوا لي j'aime و commentaire واشتركوا في القناة واستنوني في الفيديو الجاي ان شاء الله، و bye.